الناس وجالس يلحقني، وش يبغى؟ يلا الحين بتحجج بالكمامة مع انها بجيبي، بس عناد فيه ما راح البسها. ترى برفع فيك بلاغ تحرش، والله العظيم لا ارفع فيك بلاغ تحرش. عادي عادي، عطني بدال 10 20 30 40، ما راح ادفعها. من وين الفلوس؟ ما بي امي ما بي ابوي، خايف من قلعان. هذا الرناي مهما كلف الامر وش اخليه ليه؟ ونعم ما في حد ما اخطا يا جماعة الخير. انبياء اخطوا، انبياء اخطوا.